Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. Une bouteille cylindrique de volume V est égale à 1 décimètre cube. هنا 1 décimètre cube هي 1 litre. Contient du dioxygène O2 gazeux sous une pression P est égale à 15 bar. À la température θ est égale à 25 degrés Celsius. On donne R est égal à 8,314. La masse de l'oxygène 16 grammes par mol. La question 1, c'est déterminer le volume molaire dans ces conditions. Il faut les données les عندك حسب le volume molaire. 2. Calculer la masse de dioxygène contenue dans la bouteille. 3. De quel volume de dioxygène peut-on disposer dans les conditions usuelles? La pression est égale à 1 atmosphère. La température θ est égale à 20 degrés Celsius. المهم التمرين سهل صراحة، غير هو خاصك من تقرا التمرين وتنوطي لي دوني تعرف شنو هما لي غولاسيون اللي غنستعملهم في كل تمرين، لأن القواعد بزاف. اوكي ندوزو لا كوريكسيون. بالنسبة للسؤال الأول كان ديتيرميني لو فوليوم مولار دون سي كونديسيون. لو فوليوم مولار إلا بغيتي تحسبو عندك جوج قاعدات. ممكن تستعمل القاعدة ديال لا كونتيتي دو ماتيغ ان إت إيكال ا في سور في مولار، ولكن هنا لا كونتيتي دو ماتيغ ما عنديش، إذا ميمكنش تستعمل هاد القاعدة هادي، ولا خصك تمشي تحسب لا كونتيتي دو ماتيغ من الأول. القاعدة الثانية ممكن نستخرجها من لا غولاسيون ديال ليطا ديال لي غاز بارفي، يعني ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي اللي هي بي فوا في كتساوي ان ار تي، جمعها مع لا كونتيتي دو ماتيغ ان كتساوي في على في مولار، وبجوج بيهم يخرجوا لك واحد العلاقة. وراني درتها في لابارتي الثانية ديال الدرس، يعني من ديتاي الدرس في الجزء الثاني تكلمت على في مولار كيفاش تنخرجوها، وصلنا لهاد القاعدة هادي اللي هي ار فوا تي سور بي. فوالا ار عندي. لا تومبيراتور بالكيلفن هنا عندي 25 دوغري سيلسيوس، غنزيدو عليها 273.15 باش تولي بالكيلفن. لا بريسيون هو 15 بار، غنضربوها في 10 أس 5 باش نحولوها لباسكال ونحسب صافي. إذا ار عندي هنا 25، من الأحسن نزيد عليها 273، داكشي اللي خرج كتبو هنا، وإما دير 25 زائد 273.15 ولكن بين قوسين على 15 في 10 أس 5 باش حولنا من البار للباسكال. هادشي اللي غيخرج في مولار هي 1,65 fois 10 à la puissance moins 3 متر كوب باغ مول. اتونسيون هنا في مولار إلا استعملتي هاد القاعدة المتر كوب باغ مول. إلا استعملتي القاعدة الأخرى ديال لا كونتيتي دو ماتيغ ان كتساوي في على في مولار، تما غيكون لتر بار مول، يعني الوحدات كيتعلقو بشمن قاعدة استعملتي. اوكي ندوزو للسؤال الثاني. المهم هنا حتى الا بغينا نحولوها نسيت انا 1.65 في 10 أس ناقص 3 هادي بالمتر كوب باغ مول. الا بغينا نحولوها لتر بار مول تنضربو في 10 أس 3، لأن 1 متر كوب كيساوي لنا 10 أس 3 لتر، دونك غادو لينا هي 1.65 لتر بار مول. انا خرجتها بجوج وحدات حيت ما اصلا مطلوب مني حتى شي وحدة، خرجتها بجوج، ها هي الأولى والثانية. السؤال الثاني calculer la masse ديال لو ديوكسيجين contenu dans la bouteille. لا ماس ام صغيرة. هنا لا ماس نقدرو نخرجوها بزاف القواعد، غو فوا في لا كونتيتي دو ماتيغ فوا لا ماس مولير، وحنا غاديين. اذا هنا عندي لا كونتيتي دو ماتيغ هي ان كتساوي لا ماس على لا ماس مولير، عطاوني لا ماس مولير ديال الاكسجين، يعني نقدر نعرف لا ماس مولير ديال او 2. اذا الا بغينا لا ماس غناخدو هادي ونديوها للطرف الاخر، دونك لا ماس هي لا كونتيتي دو ماتيغ فوا لا ماس مولير ديال او 2. قلنا هادي نقدر نحسبها بسهولة، يعني لا ماس لا كونتيتي دو ماتيغ هي دابا هنا قبل ما باش تعرفني شنو غندير، حنا عرفنا بأن لا ماس كتساوي لا كونتيتي دو ماتيغ فوا لا ماس مولير، ولكن لا ماس مولير نقدرو نجيبوها هاي عندنا، ولكن لا كونتيتي دو ماتيغ منين غتجيبها؟ غتجيبها من القاعدة ديال في على في مولير. لو فوليوم عندنا ها هو، ولو فوليوم مولير هو اللي خرجناه في السؤال اللي قبل. دونك هنا بما ان لو فوليوم هو 1 ديسيمتر كوب، وانا راك عارف 1 ديسيمتر كوب هي 1 لتر، دونك خديت لو فوليوم هو 1 لتر، وفي مولير غناخد اللي فيها اللتر. بغيتي تحول من ديسيمتر كوب للمتر كوب، خذ في لو فوليوم مولير القاعده اللي فيها المتر كوب، يعني على حسب انت دائما يكون عندك داك التوازن ما بين الوحدات. اذا الليتر مع الليتر غتمشي وغتبقى لي المول، دونك لا كونتيتي دو ماتيغ ملي غنحسب هادشي كله 0.6 مول. ملي عرفنا لا كونتيتي دو ماتيغ صافي دابا نقدر نحسب لا ماس هي لا كونتيتي دو ماتيغ فوا لا ماس مولير. لا ماس مولير ديال او 2 هي 2 فوا لا ماس مولير ديال الاكسجين، يعني هي 2 في 16 هي 32، ونعوض وأنا خرجت لا ماس هي 0.6 فوا 32
هي 19,2 غرام. وهكا نكونو حسبنا لا ماس ديال السؤال التالي. ندوزو للسؤال 3. قال لي de quel volume ديال ديوكسيجين peut on disposer dans les conditions usuelles ديال la pression و la température. وهنا واحد السؤال، واش ممكن نستعمل لا لوا دو بويل ماريوت؟ لا، ما يمكنش. علاش؟ لان لا تمبيراتور كانت 25 ولات 20، اذا ما يمكنش تستعمل هاد القاعده ديال بويل ماريوت، لان خاص تكون لا تمبيراتور كونستونت. وبالتالي هنا غنرجعو ليكواسيون ديتا ديال لي غاز بارفي، بي فوا في كتساوي ان فوا ار فوا تي. شنو بغينا نحسبو حنا؟ لو فوليوم. خد لا بريسيون هبطو المقام، غيولي لك لو فوليوم هي في تيكال ان فوا ار فوا تي sur P. N عندي، R عندي، لا تمبيراتور 20 غنزيد عليها 273.15، لا بريسيون ان اتموسفير، واحد اتموسفير تنضربو في 10 أس 5 يعني بالباسكال، وحنا عرفناها. إذا ان 0.6 مول. R عندي، T هي 20 زائد 273.15 هي 293.15 كيلفن. لا بريسيون هي ان اتموسفير هي 1 fois 10 à la puissance 5 باسكال. وهكا نكونو عرفنا في هي 0.6 fois 8,314 fois 293,15 sur 1 fois 10 à la puissance 5 باسكال. هادشي كله خرج لي 0,0146 متر كوب. لو فوليوم اللي تنخرجو من هاد القاعدة ديال ليطا دي غاز بارفي تتكون بالمتر كوب. فوالا، هكا نكون جاوبنا على سؤال 3 وسالينا التمرين الأول. ندوزو دابا ليكزارسيس 2. L'exercice 2 تيقول: Une bouteille de gaz butane C4H10 renferme une masse M est égale à 15 kg de gaz comprimé. On donne la masse du carbone 12 g par mol, la masse de l'hydrogène 1 g par mol. À quelle quantité de matière? Et on la quantité de matière de gaz butane. Cette masse correspond-t-elle? Et on la masse, on la quantité de matière attaque les masses molaires. Et 2. Calculer le volume que occuperait cette masse de gaz dans les conditions où la pression est P égale à 100 000, 1020 hectopascal et la température θ est égale à 25 degrés Celsius. 3. Si cette quantité de gaz est contenue dans un récipient de 20 litres, en attendant le volume, à la même température, la même température que précédemment, quelle est la pression du gaz à l'intérieur de ce récipient? Quelle est la pression? هنا ممكن نستعملوا la loi ديال بويل-ماريوت. قالوا لي la température constante ou la quantité de matière يعني هي نفسها. اوكي، ندوزو لا كوريكسيون. السؤال الأول كان quelle est la quantité de matière؟ عطاني لا ماس، عندي لي ماس مولار طبق نيشان. لا quantité de matière هي لا ماس على لا ماس مولار ديال هاد لا موليكول. غنمشي نحسب لا ماس موليكول عندي، لا ماس عندي، دونك صافي هي لا ماس ديال C4H10 يعني 4 فوا لا ماس ديال الكربون، 10 فوا لا ماس ديال الهيدروجين يعني هي 4 فوا 12 بلس 10 فوا 1. وهكا نكون حسبنا لا ماس مولار هي 58 غرام بار مول. بقالنا لا ماس بالكيلوغرام، خصك تحولها للغرام. يعني لا كونتيتي دو ماتيغ هي 15 في 10 أس 3 باش حولنا من الكيلوغرام للغرام. في الشيمي تنخدمو بالغرام، وفي الفيزيك تنخدمو بالكيلوغرام. على 58 هادشي خرج لي 258.6 مول. كان هذا السؤال الأول ساهل. السؤال الثاني قال لي calculer le volume que occuperait cette masse de gaz dans les conditions où la pression P est égale à 1020 hectopascal et la pression θ est égale à 25 degrés Celsius. إذا عطاني la pression عطاني la température. إذا القاعدة ديال l'état ديال لي غاز بارفي P fois V كتساوي NRT. حنا غنخرجو لو فوليوم، غنهبطو la pression. Donc le volume V est égal à N fois R fois T sur P. N عندي يلا حسبتها دابا، R عندي تا هي، T عندي، P عندي، كلشي R كاينة، T هي 25 دوغري سيلسيوس زيد عليها 273.15. لا بريسيون هيكتوباسكال. هيكتوباسكال حولها لباسكال، يا إما ضرب في 100 أو 10 أس جوج أو زيد جوج أصفار اللي بغيتي. يعني هي 1020 هيكتوباسكال. إلا زدتيها جوج أصفار بحال اللي ضربتي في 100 بحال اللي ضربتي في 10 أس جوج نفس الحاجة، غتخرج لي بالباسكال. عندي كلشي، دونك لو فوليوم هو داكشي كامل غيخرج لي 6.28 متر كوب. وهكا نكونو خرجنا لو فوليوم. ندوزو للسؤال 3. Si
cette quantité de gaz est contenue dans un récipient de 20 litres. On a le volume. وقال لي السؤال شحال غيكون la pression. يعني استعمل la loi de Boyle Mariotte. On a P fois V كتساوي constante. يعني la pression ou le volume القدام كيساوي لنا la pression fois le volume جداد. وهنا أنا غنحسب دابا la pression جديدة يعني P prime. دونك P prime غتكون هي P fois V. هنا كاينة في يعني غتهبط المقام V prime. دونك عندي بي عندي في عندي في بريم غنطبق وصافي. بي هي 1020 هكتو باسكال هو هاد العدد بالباسكال. لو فوليوم هو 6.28 متر كوب قبيله. هذا في بريم بالليتر يعني خصنا نوحدو داك الوحدات. في بريم هو 20 لتر. غنحولوها سيدي هاد المره المتر كوب هي 20 في 10 أس ناقص 3 خرجت لي 0.02 متر كوب باش رجعناهم بحال بحال. انت الا بغيتي تحولي هادي الليتر غيتختزلو في الاخر. دونك بي كتساوي 10 102 ولا المهم داكشي د الالاف في 6.28 على 0.02 بالآلة الحاسبة هادشي كله خرج 3.2 في 10 أس 7 باسكال. وكنكونو حسبنا لا بريسيون جديدة. فوالا كان هذا السؤال 3. سالينا l'exercice 2 ندوزو l'exercice 3. L'exercice 3 تيقول l'alcool utilisé comme antiseptique local peut être considéré comme de l'éthanol C2H6O pur de masse molaire M est égal à 46, attends, un gramme par mol, et de masse volumique ρ est égal à 0,780 grammes par millilitre. Quelle quantité d'éthanol contient un flacon d'alcool pharmaceutique de volume V est égal à 250 millilitres? Soit l'éther éthylique de formule C4H10O est déjà dit utilisé comme anesthésique. شنو كدني هاد انستيزيك. المهم سا ماس مولير فو شي مرات هادوك الكلمات ما تستعملهمش كاع ما تحتاجهمش كاع. المهم يعني غيكون كتستعمل شي حاجه ديال ما تكون شي اونتي شي حاجه. المهم سا ماس مولير فو ام est égal à 74 grammes par mol et sa densité est égale à D est égale à 0,71. هنا في لا دونسيتي ما تيعطيوكش وحده حيت ما عندهاش وحده. On souhaite disposer d'une quantité N est égale à 0,2 ولا 0,200 mol. Quel volume faut-il prélever يعني شحال خصنا ناخدو في لو فوليوم initial. Donné أو لي دوني la masse volumique de l'eau ρ0 est égale à 1 gramme par millilitre. Voilà هذا هو التمرين الآخر. إذا ندوزو لا كوريكسيون. ندوزو لا كوريكسيون كتبتهاش وصافي. لا كونتيتي دو ماتيغ ان est égale à la masse على la masse molaire. شنو غنحسبو هنا؟ لا كونتيتي دو ماتيغ شنو عاطيني لا ماس فوليميك ديال لا سوليسيون عاطيني لا فوليوم لو فوليوم ديال السوليسيون عاطيني لا ماس ما عاطينا كلشي. ولكن القاعده ما كافياش خصنا ندخلو فيها لا ماس فوليميك. اي لا ماس فوليميك ام هي غو فوا في. دونك عوض ام بغو فوا في. دونك لا كونتيتي دو ماتيغ هي غو فوا في سور لا ماس مولير. وصافي انت عندك غو عندك في عندك لا ماس مولير طبق بالآلة الحاسبة. المهم غو عندنا هنا بالنسبة لي زونيتي غو بالجرام بار مليلتر. لو فوليوم بالمليلتر اذا بلا ما نحول حتى وحدة فيهم. الجرام غتمشي مع الجرام ويبقى لي وحدة المول. وانا خرجت لا كونتيتي دو ماتيغ هي 4.23 مول. دابا ندوزو للسؤال الثاني. قال لي l'éther éthylique de formule C4H10O est déjà utilisé comme anesthésique. Sa masse molaire vaut M est égal. عطاونا لا ماس عطاونا لا دونسيتي عطاونا كلشي. وقالك السؤال quel volume faut-il prélever يعني غناخدو لو فوليوم. عندي la quantité de matière, عندي la masse molaire, عندي la densité, عندي la masse volumique de l'eau ولكن ما عنديش شنو ما عنديش لو فوليوم. اذا خصني نخرج لو فوليوم لا كونتيتي دو ماتيغ عندنا هي غو فوا في على لا ماس مولير هي اللي خرجنا بحال قبيله. ولكن غنزيدو عليها واحد القاعده هي لا ماس فوليميك غو كتساوي لا دونسيتي فوا غو زيرو. عوض غو داكشي ديالها. دونك لا كونتيتي دو ماتيغ هي لا دونسيتي لا ماس فوليميك دو لو فوا لو فوليوم على لا ماس مولير ديال سي 4 اش 10 او. شنو باغي انت؟ باغي لو فوليوم. خد هادشي اللي هنا كله ديره الطرف الاخر. اللي في المقام تيولي في البسط واللي في البسط تيولي في المقام. يعني الا بغينا لو فوليوم غتكون في هي لا ماس ديال سي 4 اش 10 او ضربها في لا كونتيتي دو ماتيغ لان غتطلع الفوق. وداكشي اللي كان الفوق غيولي دي وغو زيرو لتحت. صافي وعوض بالارقام. لا ماس مولير 74 لا كونتيتي دو ماتيغ 0,2
لا دونسيتي 0.71 و لا ماس فوليميك دولو هي 1، هادشي كله غيخرج هي 20,84، وغتقول لي الوحدة هي الميليلتر، لأن من تختزل كلشي ديال الوحدات غيبقى لنا الميليلتر.